جا سيدنا محمد الله معجل علي. يا ام جات جايبه البوكيه غادا تخطبي تزيدي. هاي على البوكيه فلور. فين نحطو زيدها طلع هاي على شوفوا شنو جبت مع ابتسام. صراحه فيك طلعي هذه تنجي ونشوفوه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكون عمركم كلها مزيانه. ايمن كتخرشش علينا بالورد. كلشي مزيان. المهم اليوم غنمشيو عند شيماء ساقار، عرض علينا اليوم الحد داير معنا 3:30 وهي دايره 4 كتكتب باقا موصلنا. المهم بنات مشاو يشريو شي حاجه من مخبزات النصر، نتسناو عاوتاني نمشيو. اليوم لابسين الجلالب، حسيت براسي بحال العيد ولا بلاتي نوريكم الورد. هذا الورد تبارك الله كنا ندخلو معنا، وجايبين حتى هادي كادو ياك غير لفتوهم ولا كيبان؟ لا درتوهم. ايوا صافي تندخلو نشوفوهم. عطنا عليكم لا شكرا. يلا شتي دابا حمام حاتي. درتي نعاود نجبد البافيط. كانك تصوريني برك؟ ميلاد ويلي ما كتحل ما عرفتش ما كاينش. زيدي ايمان درتي شكون ناديه اش كدير؟ زيد الطلب زيد ما يطلعناش كاملين. لا قد اجي انا ناديه لا ناديه باش ما يطلعش. لا تصور واحد ماشي 20. سدي لي صويت نقدر شي كاينين شي بلايص راه ميمكنش تطلعي فيهم، ما عرفتي شحال ديال الدرجات. شي بلايص مرحبا. شكرا. شكرا.
وانا مشيت نجيب جاد باش نعاود نرجع. شوف قال لي كاين الغيث. الغيث يلا هبط هبط كتفل انت عاقت بك انا. يلا سد الباب، عندك تسد على صباعك. برافو. يلا زيد، نوريك من ندوز. صافي سدينا الباب مزيان. يلا زيد. يلا ورك. برافو. تسناو شويه. يلا طلع. بسم الله. هاي يلا ورك على رقم 4. 4 وانت عليك 4. وها هي 4. وين نسيت عليك رقم 4. انت خفتي نجايا شاد فيا. ضحكتيني. خفتي شويه ولا بزاف؟ صافي راه وصلنا. 1 2 3 4. لا ويتحل. يلا خرج. برافو. كلها باختصار وصافي. عشيه دازت زوينه تبارك الله عليك. بتعاود ان شاء الله. باش ما يبقاش كل شيء هذاش ما هضره بزاف. بغيت نشكر شيماء على هذا الحسن الضيافه اللي ضيفتنا. ردوا عليها بصحه الخير ان شاء الله، ونجيوها تكون نافسه ان شاء الله. ان شاء الله نفرحوا بها ان شاء الله. كاينه. شكرا حبيبه شيماء، عذبناك معانا. نعاودوا لك بصحه الخير ان شاء الله. شكرا لك الزوينه اللي جبتينا. ايمان هاك شدي لي واحد وجاد ما قالش لنا الكلمه. الله إلى جاي سيدنا محمد. الله معاه جال علي. سلام على رسول الله. إلى جاي سيدنا محمد. الله معاه جال علي. تبارك الله عليك. شوف قطعتي الصوت كامل. باقة يلا كصلوا عندي.
يلا كنصلوا عندي. شوفي فين غزات عارف شويه عاودي شويه تعال هذا صحتك وراحتك. يعطيكم الصحة. شكرا. ممكن تسي على سيري تشوفي الكادو ديالنا واش جات. شيماء كتحماق. صحتك. نوريكم. دوريها ربي يكون فيك الخير ان شاء الله. صحتك. شحال زينه هذه. والله دابا محردين كنضحك. شكرا اختي. يوميا. انا تنقول الراجل دابا خاصك الاستعانة بموس. جاب كيشوف. صحة والراحة. صحتك. شكرا. عرفتوا شحال بنينه ما تخيلوش. شوفوا هنايا كاينه طبقه فيها الشكلاط وفيها الكركاع.